حجي، اكو فلوس بالصندوق. ايش ثاني؟ تاخذهن لو نزيد عليهم وبعدين توصل للشخص المحتاج؟ لا، نزيد عليه انسان. الله يحفظك. الله يسلمك، تبرع ب 3000. يلا حجي، ان شاء الله الله يجعله بميزان حسناتك. يا عاشت ايدك حبيبتي. انا حالتي تعبانه. بس شو اسوي؟ اكو ناس افرض محتاجه. الله يحفظك، وان شاء الله الله يجعلهن بميزان حسناتك. لا، نخلي فلوس ونعطيها للشخص المحتاج. ان شاء الله الله يعلي قدركم، عاشت ايدكم حبيبي، يلا. لازم هواي نضيف. شكرا لك. لا، حبيبي، ان شاء الله الله يجعله بميزان حسناتك، شكرا. بالتاكيد انطيك حتى توصل الى ناس محتاجه. نعم، الله يعلي قدرك. اي نعم. وبالاخير ان شاء الله راح توصل للشخص المحتاج. هاي 5. عاشت ايدك حجي. وهذا النص همينه. الله يحفظك. لأن ما عندي محتاج. فكرة. الله يحفظك حجي. لا، نخلي ونعطيهن الشخص محتاج. عاشت ايدك حبيبي، ان شاء الله الله يعني يضاعفهن لك، شكرا. السلام عليكم، هلا حجي. حجي، بيش القطعه؟ واحدة ب1000 عمو. واحدة ب1000، انطيني اثنين. هاي اثنين. تمام، وحجي هذا المبلغ الك، واي جاهل اذا يجي عليك انطيه هديه مقدمه من عندك. الله يحفظك حجي، والله يرزقك ويفتحها بوجهك. الله يحفظك حجي، شكرا لك، ممنون منك.